السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم طريقة عمل التمن بطريقة البزل. فأول شي ثلاث كاسات تمن نحطه هنا وشوي نقعه بالمي. هسه حنجيب جدر نحط بيه مي ونخلي ملح، ونحن نغلي على النار. هسه بعد ما غلى المي نجيب التمن ونذبه بالمي المغلي. هسه التمن استوى. هسه بعد هالمرحلة نروح نصفي التمن بمصفاه، نرجع نخليه بجدر ونخلي دهن. وشو هذا التمن صفيناه بالمصفى، راح نرجع نخليه بجدر وندهن، وبعدين نذب التمن عليه ونخليه على النار شوي يهدى. ويا التمن هم مرقة باذنجان. ان شاء الله الايام الجاية اعلمكم طريقة العمل. بعد ما صفينا التمن بالمصفى رجعنا خليت جدر شوية دهن لي جوه، خليت التمن عليه. هسه شو نسوي؟ نقبغه ونخليه على نار هادية حد ما يستوي التمن. شوية نضيف دهن عليه، ونقلبه شوية. الآن كملت طبقنا لهذا اليوم والتمن، وهاي أيضا مرقة باذنجان، وألف عافية.